الحل، فكان مباشرة كندوز يعني بلون أ بلون بي وهي ماشية، مخدمش الأ ندوزو لبي، مخدمش لبي ندوزو لسي بلا ما نضيعو الوقت ديالنا. فهنايا غادي نعطيو يعني في نافيشيوهم في ال اي. شاد الستة هادي فين مشات؟ واش كانت تما ملي كوبيت انا؟ ايوا صافي يلا. دابا الاخر لما كنتيش كتصبر راه تسمح في الضربة الأولى ما تزيدش تكمل حتى دقيقة في الدومين هذا، ولكن خصك هاد الدومين كيعلمك أنك تصبر، يعني واخا تكون دغيا كتشعل، هاد الدومين كيعلمك أنك تبرد. فدابا زدناها في ال اي، فما غادي تافيشا كل وحدة هكداك، فغادي نجي لهنايا نضطر أنني نخدم بالستايل اللي هو سي اس اس. غادي نعطيها ليست ستايل نون، وغادي نجي لهنايا نون، وغادي نعطيها نون، وهنايا غادي نجي لهنايا هاد ال اي، وغادي نعطيها حتى هي ستايل، نعطيها ديسبلاي دو بوين انلاين تيري بلوك باش يتافيشاو يعني في سطر واحد. نجي فممكن انك يعني تزيد فيه شي سي اس اس وتزيد فيه هادشي، انا غير ما كنبغيش يعني فهي الطريقة هادي راه يعني ماشي بروفيسيونيل. الطريقة البروفيسيونيل هي كتزيد يعني في الاخر كتزيد في شي اخر سي اس اس، ولا راه تزيدو في شي سي اس اس كاع نخرج من باب واسع. غنجي فين عندي داك منها تعرف حتى كيفاش تزيد في شي سي اس اس، وغنجي لهنايا نزيد واحد نوفو فيشي. حنا زدناه في السي اس اس ومشينا للجافا سكريبت، نسميه ستايل بوان سي اس اس. هاد ستايل بوان سي اس اس غادي نجي دابا فين عندي هاد الكارت هادي، فنحيد هاد البيع وشري اللي زدت كاملة هنايا. نجي نعطيها واحد الكلاس نسميها مثلا كونتيتي ليست. فغنجي لهنا هاد ستايل، هنايا في ستايل غنعطي الكلاس اللي هي كونتيتي ليست. كونتيتي ليست هنايا نجي لهنا غندير واحد اليو ال، نجي لهنا وغادي ندير ليست ستايل ونعطي نون، ونجي لهنايا وغادي نهز نفس هذا اللي هنايا نزيدها هنايا ونسد، غندير هنايا ال اي وغادي ندير display inline block. دازتو غنجي للماستر. في الماستر غادي نجي فين انا معنديش في الماستر، فين عندي داكشي عندي في الهيدر، نجي للهيدر هنايا وغادي نزيد الفيشي ديال السي اس اس هنا، وغندير لينك دو بوان سي اس اس. هنايا غادي نجي ندير نفتح هادشي هنايا، ونجيو ندير يو ال تو هكدا. غنعطي عندي هو في الدوسي اللي هو سي اس اس سلاش ستايل بوان سي اس اس. كنظن بأنه هو هذا، مكاين حتى شي ايرور. نديرو اكتيفيزي دير كونترول اف 5 يعني باش يشارجي الفيشي اللي دز جديد. unexpected فين هذا unexpected عاوتاني هنايا دو بوان. unexpected دو بوان فين كاين هاد دو بوان هادي؟ فين كاين هاد دو بوان؟ هذا العجب عاود فين كاين هاد دو بوان هادي؟ هنايا خصني ماشي دو بوان، خصني ندير جوج ديال. نديرو دابا اكتواليزي فعطانا نفس الشي يعني تا شي حاجة متبدلت. غادي نشوفو حتى هاد الستايل هذا غادي نحيدو من هنايا.
اش يبقى هنايا. شوفوا دابا الا خليناها كاع تبان كامله واش غادي تكون احسن ولا فكيظهر ليا هكذا احسن كاع. كيبان لي احسن بقى لي غير نزيد لها التكست في السونتر. فين هي داك الكلاس هنايا، هنايا ندير التكست سنتر اكتواليزي فصافي كيبان لي هكذا احسن كاع. فمنين نكليكي هنا خص هادي تولي واحد، منين نكليكي هنايا خص هادي تولي يعني 3. مثلا كنزيدو كنقص. فبقى لي غير هادي خصني واحد شويه نزيدها نسونطريها حتى هي ما تبقاش كاع بلاصة هادي. يعني نجي ندير فين هي بعدا هاديك هادي غادي نجي نزيد لها واقيلا نشوف واش تخدم ولا ما تخدمش. نعطيها واحد الكلاس اللي هي التكست. كنظن بأنها راه ديجا سونطري هاديك، نظن بأنها ديجا سونطري هي فقط يعني ديجا راه سونطري، حيت تي اش كتسونطري يعني الكونتيتي. شوف كونتيتي anyway المهم هي راه المهم تقدر تشوف كيفاش. المهم معرفتش كيفاش نديرو لها باش نزيدوها تما. نشوف إلا زدت لها واحد. كنظن انا الطدي هادي واقفة ولا انا معرفتش انا واش راني غلط في شي حاجة انايا، حيت كيبان لي هادشي ماشي هو هداك. كاين هادي ديال ليماج وكاين هادي ديال ليبيلي اللي هي النيم، وكاين هادي ديال البري اللي هي البري، وكاين ديال الكونتيتي موراها كونتيتي وموراها عاد كاين التوتال. اذا راه هي هاديك. كاين واحد التادة واحدة اخرى هنايا غادي نزيد واحد التادة باش هاديك متبقاش كحازة الزنب. غنجي هنا وندير اكسيون، حيت كيبان لي بحال لي واخدة جوج ديال اكسيون تي اش وهنايا تي-اش. anyway المهم نقدرو نزيدو شي حاجة خاوية هنا بقبل منها. ندير واحد تي-اش تخليها خاوية. فربما هادشي انا علاش كنت زايد داك الخاوية غير باش نريقلها. عاد عرفت انا علاش كنت زايد داك زايد هاد تي-اش هادو خاويين غير باش هاد الكونتيتي تكحز لهنا. فهي ماشي كحزت وانما هربت كاع. زيدو غير تي-اش وحدة. فكنظن بانني هادشي علاش كنت زايد انا. دابا انا كنخدم الحاجة وكنساها ماشي هو المشكل. كونتيتي مشات كاع كحزت. anyway المهم واخا المهم معليش. المهم تنشوف الا بان شي كيفاش ندير لها دابا نقادها. المهم دابا ندوزو المهم اللي عندنا الغرض به، هو انني منين نكليكي هنا خص الكونتيتي تنقص، ومنين نكليكي في البلوس تزيد، ومنين نكليكي في الموان فخصها تنقص. فباش نديرو هادشي غادي نزيدو واحد الفيشي تا هو الجافا سكريبت. هاد الفيشي الجافا سكريبت هو اللي غادي يمكننا من اننا يعني نديرو هادشي. فغادي نمشي للفوتر، في الفوتر اللي